واحد من المؤثرين. ومن شفنا تاع les انستغرام كيما ريفكا قال لك هو le seul في الجزائر اللي كاين يدير هادو كاع الخدمات، من تروح تلقى كلشي واجد، راك في الامان في الضمان. كاين ريفكا، كاين ايناس عبدلي، كاين ميديا الزول. دخلنا حنايا la page تاعه، شفنا بلي دار déjà des étudiants زعما حقيقيين بلي راحو وقراو في la page. بعد رحنا تنقلنا للبيرو تاعو في وهران، 3500 اورو طلب علينا وسلكناهم بدينا حنايا 74 مليون versement الاول اللي درناه في وهران. موراها قلنا روحو حتى نعيط لكم نقول لكم وجدت الفيزا تقلعوا directement. نحن ال ABC Tour زدنا له deuxième tranche 318 مليون، زايدة فيها les billets، دراهم تاع les billets، دراهم تاع les billets billet يدير 10 ملايين في المطار، وهو قالنا شي 18 ونص. وزيد في الجامعة هو قالنا 3500 وهي 300 جامعة 300 اورو. اختي كي عطات لها الدراهم قالها ça y est هادو دراهمي وقلعها منها بالقوة. ايوا الدراهم ça y est، قالها ça y est ما شقاش تزيدي تحاولي معايا، ça y est هادو دراهمي وما تديهمش وروحي تشكي ونهودك ب20 سنة للحبس. ايا ضربنا وضرب اختي قلنا له ردنا دراهمنا، خرجنا من البيرو بزاف وضرب اختي بالله عليه اباب، و la secrétaire اللي كانت معاه هنايا ضرب. شفتها اختي الصغيرة في الانستغرام، شفتها قالت لنا حنايا في الدار، قالت للعائلة تاعها بلي كاينه شركة وداروا لها publicité، ودخلت la page قالت لك بلي نقرا، حبت تقرا médecine، كانت الحلم تاعها انها تكون طبيبه. انا وخويا سجلنا في هاد الجامعة مع هاد الشركة باش ما تروحش طفله صغيرة 18 وحدها البلاد بعيدة في الروس. كان يهضر معانا في التليفون على اساس انا قلت له عطيني الدليل بلي سجلتني في الجامعة، خطرة بدينا نسمعوا هك شوية هضره، قلت له عطيني الدليل le reçu de paiement تاع l'université هذه نتاكد قبل ما نمشي. قال لي ما كانش مشكل، جيبي برك الدراهم نعطيك واش قلتي كامل تلقايه واجد. les versements الاولين مدهم خويا، ال versement الاول 74 مليون و74، والثالث 74، واخر versement 96 مليون انا اللي مديته في الجزائر. شفت 96 هذيك اخر versement. ثم هضر معايا خويا قال لي تخرجي درك بعد من البيرو، هزي الدراهم وخرجي، السيدة وكذاب ما كانش هك. بعد قال لي هزي الدراهم وخرجي ما كانش. قلت له عطيني الدراهم، قال لي خويا لا لا، قال لي لا لا ولا دراهمي، ما حبش يمدهم لي، داوني بالقوة. قال لي تخرجي درك بعد، قال لي تخرجي من البيرو، حاوزني من البيرو تاعي. قلت له عطيني دراهمي، نحاهم لي بالقوة وقفل لي الباب على صبعي هو ولينا دراهم. جاو لي les agents de sécurité ثم طلعوا، كي بعثت اختي الصغيرة كي تعاونوا فيا هبطت باش تجيب les agents de sécurité، قالوا لهم موالفين يديروا المشاكل كيما هك وموالفين يشكيو منهم الناس كيما هك، لو كان قلت لهم لتحت بلي طالعين في Futur Gate ما نخليكمش تطلعوا وحدكم بالدراهم. كي نحاول الدراهم بالقوة دار تعهد بلي مدلنا les passeports تاعنا يوم الخميس. يوم الخميس ما جاش هو، بعث la secrétaire تاعو، الحيلة تاعو يمدلنا les passeports la veille تاع ال départ باه يقول لك عطاني الدراهم وتا تكون عندك ال vol غدوه، تتحتم عليك تمشي باه تقرا، يكون عندك الوقت لا تفكر لا تشكي لا حتى حاجة. والله كنت نتالم، قلبي يوجعني، واش نقول لك، ضيع لي وليدي، حسبي الله. جوج الكبير، العيد الكبير ما ننساش طول حياتي، عندي 53 سنة عمري ما شفت عيد كبير كيما هذاك. واش ضيعت ولاد الناس، واش la conscience اللي عندك انت، واش la conscience، واش الاحساس اللي عندك؟ الدراهم هادو واش دير بيهم؟ ضيع ولد الناس باش تدي دراهم، ماذا مع ربي؟ كيفاش تاكل في نتايا؟ طلعت لي هذه الشركة في الانستغرام في la fin تاع نوفمبر 2020، كانت sponsorisée. دخلنا شفنا normal، صبنا بلي هذه الشركة دير les crèmes. عطاوني ال numéro téléphone تاع المسؤول هذه الشركة اللي هو اسامة رزاقي. رحنا عنده le 10 ديسمبر وقال لنا ال dossier شافيه وقال لنا تحطوا 500 اورو دفعه اوليه اللي هي يجيب لنا الفيزا، après نكملوا الباقي. كي خرجت لنا الفيزا حددنا يوم. للتعارف احنا طلبه، وباش نكملوا القسط الثاني تاع المبلغ اللي كان هو يحدد ب 50 مليون. فوق 60 مليون زدنا له 17 مليون تاع البي، 5 ملايين 600 les charges قالنا بلي تاع الفيزا، زدنا له 2 ملايين و500 قالنا بلي اللي ما خلص en euro خلص بالدينار يزيد له 2 ملايين 500 على هذيك 60 مليون. طاحت لي انا كاع بالبي 100 مليون. كي وصلنا داونا للمقر تاعهم تماك، من بعد داونا اللي هي زعما اقامه جامعية، بصح ما كانتش اقامه جامعية. كي تشوكينا عيطنا لاسامة الرزاقي، عيطنا له قلنا له بلي ماشي هذه هي la cité universitaire اللي وريتها لنا في les photos، وهذه c'est pas une cité universitaire، عكس كاع ما كان يقول لنا في les photos. قال لنا اسامة، قلنا باللي قاعد يقولنا استاذ بوشو سيف. كي هضرنا مع استاذ بوشو سيف قلنا نساو اسامة الرزاقي في الجزائر، حنا رانا هنا متكفلين بالامر. قلنا هو كذب عليكم، هذاك الامر يخصه هو تلاعب بولاد بلادو، حنا خاطينا. دخلنا la fin تاع جوان قرينا normal، في juillet les examens هضرت معنا chef département، قالت لنا بلي ما تقدروش تفوتوا les examens. قلنا لها علاه؟ قالت لنا parce que ماكش مخلصين، الاسم تاعكم راه عندنا هنايا في المحاسبة، الاسماوات هذو اللي طلعوا كاع في المحاسبة ماكش مخلصين، تخلصوا تفوتوا les examens، ما تخلصوش ما تفوتوش les examens. هو قالنا جامعه حكومية محترف بها عالميا، وصبناها جامعه لذوي احتياجات الخاصة، كانوا يقراو معنا المعاقين، كاين اللي ماشي جسديا، كاين اللي ذهنيا، يبانوا بلي معاقين ذهنيا. الفئة تاع الاناث هي اللي تضررت اكثر من الفئة الذكورية، بالك الذكر يقدر يقاوم في ظروف مزرية كيما هكاك. اغلبية البنات اللي كانوا والديهم ميسورين الحال ما قدروش يرسلوا لهم باش يعيشوا، باقي كاين اللي ضاعوا في تماك، خرجوا طريق مش مليحة. شفت بلي ريفكا دار publicité، هشام دوناف دار publicité، هذاك ايناس عبد اللي كاع اللي كانوا دايرين publicité كاين اللي رسلنا لهم وما دارش ما با في بلي هذيك شركة فيت اوزفيتي اللي تبدل في اسمها من الاسم لاسم، فيكليك فيتور جيت، بدلت حتى شحال من اسم، بالك في العام راهي مبدله 5 خطرات ولا 6 خطرات الاسم. يسينا نفهموهم بلي هذه الشركة زعما تنصب على الناس، وحنا رانا هنايا رانا ظروف رانا ماشي كيما اللي راهم يوريوهم لكم نتوما باش ديروا les pubs للناس وتخدعوهم. طرف l'écran نسهلوا لكل البيرو تاعو تاع حضره، عطيت له 500 euros avance هذيك، قال لي خلاص c'est bon، قال لي على maximum 20 jours توجد الفيزا نعيطوا لك. شفت الفيزا تاعي كملت له 2500 اورو هذوك، donc ولا 3000 كلش. Donc les procédures اللي بديتهم مع الاول كاع بديتهم en juin 2021 هذا اللي فات، وطلعت le 15 اوت 2021. Donc خلصته في 3000 اورو هذيك، قال لي زيد لي 5 ملايين و400، زدت له 5 ملايين و400، وحنا اللي خلصنا من البيي عطيت له 13 مليون و800 تاع البيي، عطيت له كلش 3000 euros plus 5 مليون 300. لحقنا نهار بجوج l'aéroport، كل واحد عطاني له دراهم، انا عطاني 1500 اورو، اللي معايا 1500، واحد 2000، قالنا هادوما كيطلعوا طلعهم معاكم، عطيناهم لواحد l'agent تما هو اللي جا le سيفاني. C'était prévu déjà l'université اللي نقراو فيها اللي رحنا لها وشفناها premier jour كاع شابه، قال لك بصح نتوما ما تقراوش هنا، بعثونا 30 كيلومتر من لهيه، تم شغل اللي بدات الكارثة. وكي رحت سقسيت la fac، كي رحت انا وواحد يعرفهم، قلت له شحال la fac شحال ال montant تاعها، قالنا 1600 اورو، كاش منها 3000 اورو هذيك كاع عام 1600 euros avec la cité universitaire. حنا خلصنا 3000 اورو ب4 شهور cité universitaire و semestre تاع قرايه واحد. كي كملنا ال semestre قال لك انتم لازم تخلصوا باش تقراو ال semestre ال deuxième. كان من اليابات الاولى كان يريبوندي لنا واش يقولنا، يقولنا ديروا les vidéos باللي شابه ولا ما نعطيكمش la carte résidence بلوكيكم العام باش publicité ليه، باش يبوستيهم في الاسمو يقول لك voilà les étudiants تاعنا معايشين مليح mais après الفيزا c'est la catastrophe. تعرف واحد انا كان يقرا معايا في TFC وتما هبل مسكين، هبل ما لقى والو، كوارطو خلاصو ما يقدرش يهبط l'Algérie، ما يقدرش يخرج من l'écran، ما عندوش دراهم. شفت وحده كي كنت راح نخلصو سقسيتو قلت له اسامة هاد la vidéo واش حكايتها هادي تاع l'arnaque؟ قال لي non هادو c'est rien، قال لي هادي c'est une autre agence اللي حابة تطيحنا، هذا ما كان. بعد كي طلعنا تما شفنا بلي كلش صح، كاين 17 étudiants طلعوا غير كيما نتاعو هادوما بلوكاهم في l'écran، شافوا بلي 3 منهم فيزا باك مترافيكي، رجعوهم كاع كيما راه. كان راني ضحية وتلعبت لي. كنت انا وصاحبتي في الانستغرام شفنا sponsorisée la page تاعها sponsorisée، كنا في شركة فيت اوزفيتي اللي الرئيس تاعها اسامة رزاقي، هو الشخص اللي تعاملنا معاه وهو اللي عطيناه دراهم وهو اللي طلعنا لاوكرانيا. هو قال لنا نهار الاول تخصو 60 مليون جزائرية فيها كل شيء، وال billet ما يديباسيش 7 ملايين. من بعد نهار الاول خلصنا 10 ملايين، ومن بعد عيط لنا باش نزيدوه دراهم اللي ما كناش هادرين عليهم، المبلغ 5 ملايين 300 53,000 دينار تاع les frais de visa. عطيتو 15 مليون تاع ال billet plus 60 مليون plus 2 مليون 500 plus 5 مليون 300. كي وصلنا تما soi-disant la cité universitaire اللي هي كانت غير نزل، عبارة عن نزل بالحطب. طلبت من اسامة باش يردوا لي دراهم نخرج نكري، ردوا لي 100 اورو. هي normalement la cité universitaire محسوبة 1400 دولار، ردوا لي منها 100 اورو. جامعه حكومية في اوكرانيا كي تقرا فيها غالية على الجامعة ال privée، خاطش تقدر تقرا بها في الجامعات الاوروبية دير transfert. ال privé ماشي معترف بها اوروبيا ولا عالميا، هو كان يقولنا معترف بها اوروبيا هاد الجامعة اللي كنا فيها. وحنا كي وصلنا لقيناها جامعه عادية لذوي الاحتياجات الخاصة والمعوقين. كملت السنة الدراسية تاعه، انا عاودت سجلت سنة تحضيرية جديدة روسية في جامعه وحدي، سجلت من عام من 1100 دولار. 1100 دولار داخله فيها la cité universitaire، يعني 900 اورو فيها la cité universitaire تاع عام، وفيها la carte séjour تاعي ما نخلص والو، وفيها l'assurance تاعي، فيها كل شيء، فيها العام التحضيري تاعي. مع اسامة خلصت 3500 تقريبا 3500 اورو. انا هاد التجربة فاتت عليا، ما نبغيش خوتي بالك صغار عليا ولا انا بالك راني فايتهم في l'âge ولا، ماذا بينا هادو راهم كاع خوتنا ورانا شعب واحد، ورانا ماذا بينا ماشي كاع يروحوا غلاط مساكين. كاين اللي تقدر عليهم، كاين اللي دروك ما يقدرش يولي لدارهم، راح في طريق عوجه، كل واحد وكيفاش. كاين بنات اللي كانوا يخدموا des serveuses par exemple، وكاين اللي كانوا مساكين تقدرت عليهم راحوا للطريق اللي ماشي مليحة.